الله. كمان صديقتنا رهف، رهف الصواص، قالت له، قالت له لا تلوم عاشقا على جنونه، فلا يدري بأي ذنب ارتكب جرمه، ذنبه أنه بالحب اكتفى. لو كان يعلم مدى جرحه ما باح بالجرح وما اشتكى. وتقول له والله هو مالك القلب، ومالك القلب هو وحده يعلم السر وما خفى. لا تبكي هم الزمان، فالنار تشتهي الهوى، لعمرك قد كتب الصبر، وعلى العشاق الصبر لطول المدى. لولا الصبر لنفذ كل شيء، وما أحصينا موت الهوى. Thank you.